بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان الكثير ممن تابعني منذ البداية، البعض منهم يأخذ كلامي على محمل الاستهزاء والتهويل، ولا زال البعض الآن يكتب بعض التعليقات مثل هذه ظنا منهم أن هذا الكلام الذي نتناوله مجرد أضغاث أحلام لا وجود لشيء اسمه الطارق نيبيرو، وكل ما يجري على الأرض ما هو إلا أمر طبيعي وعابر. لكن ومع تقدم الوقت أصبح الأمر يأخذ منحى جدي وخطير، وما كنا نقوله من قبل، ما كنا نقوله البارحة أصبح أمامنا اليوم ننظر إليه، وإن غدا لناظره قريب. الكثير من الناس لا يعلمون ماذا يحصل، يشاهدون بيانات وخطوط وصور لا يستطيعون تفسيرها، مع العلم أنني أحاول أن أفسرها لكم بأبسط الطرق الممكنة، وأبتعد كل البعد عن لغة الأرقام والمعادلات وما إلى ذلك. واليوم سأحاول أن أشرح لكم ما يجري لأرضنا ودرعها الكهرومغناطيسي، مقرونا بالبيانات والصور والدلائل الدامغة كما نقدم دائما، حتى لا تبقى لأي أحد حجة حول هذا الموضوع. فمن يكذبنا أو يكذب هذا الأمر فليشرح لنا ماذا يقع ولماذا هذه التشوهات الدائمة في حقلنا الكهرومغناطيسي، ومن هو المتسبب في ارتحال القطب الشمالي المغناطيسي، ولماذا رنين شومان ينطلق من الوضع العادي الذي هو 7.83 ليصل إلى 70 و80 وما فوق. هل هذا شيء عادي؟ قدموا لنا شروحات حول هذا الموضوع، ولا تقول لي بأنه الرياح الشمسية والعواصف الشمسية، فنحن دائما في أغلبية محاضراتنا نعطيك سرعة الرياح الشمسية من مواقع ناسا. ولا تقل لي بأن هناك مذنب، بأن ناسا أعلنت عن مذنب ما هي إلا كلام. المذنبات تمر والنيازك تمر بالأرض منذ الأزل. نريد شرحا تفصيليا لماذا هذه التشوهات الدائمة تقع في الأرض منذ الأزل. نريد شرحا تفصيليا لماذا هذه التشوهات الدائمة تقع في حقل الكهرومغناطيسي للأرض. لماذا هذا الشحن المتطرف في طبقة الأيونوسفير، والمتسبب فيما نراه من شدود مناخي لا ينكره إلا الأعمى. فنحن الآن بدأنا نلاحظ شدودا مناخيا متطرفا، حرارة تصل إلى 50 والأربعينات في أوروبا، ذوبان الجليد في القطب الشمالي بدرجة حرارة تفوق 30. فإن كنت تظن بأن هذا عاديا فلماذا تتابع حلقاتنا بانتظام؟ هناك العديد من الإخوان، لنقول الإخوان، يعلقون بأن نيبيرو ما هو إلا خرافة، وأنا متأكد بأنه يتابع أخباره يوما بيوم، ويتابع حلقاتي يوميا، ويكذب الأمر. المهم، ما علينا، سنعود إلى موضوعنا ولنضرب مثلا لما يقع في خطوط حقلنا الكهرومغناطيسي. لنأخذ مثلا بيضة صغيرة وأمسكناها براحة يدينا. إن أمسكناها بادئ الأمر بلين فهي لن يقع عليها أي شيء، لكن إذا بدأنا بالضغط عليها تدريجيا فماذا سيحدث؟
ستلاحظون بأن قشرة البيضة هنا التي أعطيتها كمثال هي التي تمثل ذلك الدرع المغناطيسي الحامي للأرض أو للبيضة أو لما تحويه البيضة بداخلها. لكن إذا زدنا في الضغط عليها والإطباق عليها سنلاحظ أن القشرة بدأت تتصدع. فإذا زدنا تلك القوة وذلك الضغط بقوة أكبر فماذا سيحصل عندها لتلك القشرة؟ ستتكسر القشرة ويفسد ما بداخل البيضة، وهذا ما يصنعه الطارق نيبيرو بالأرض الآن. فالدرع الكهرومغناطيسي للأرض يلعب دور قشرة البيضة الحاملها، ويدنا الضاغطة هو ما نعنيه بالحقل الدخيل أو الحقل الكهرومغناطيسي الدخيل الذي يضرب حقلنا المغناطيسي. وتصدع القشرة يعني انتباجات حقلية وتشوهات التي نراها في حقولنا الكهرومغناطيسية. وتكسر القشرة قشرة البيضة يعني انهيار حقلي تام. فاحفظوا معي هذا المثل البسيط وسيسهل عليكم ما نشير إليه في الصور التي نعرضها دائما حول ما يقع في حقولنا الكهرومغناطيسية، علما بأن الأرض الآن دخلت في شهور الاصطفاف أو تقترب من النسق الواحد لأقرب نقطة مدارية نحو الأرض. لذلك فإن خطوط الانصباب الحقلي تكون قوية في هذا الوقت بالتحديد من العام، وكما نرى في وتلك الدوامات الحمراء التي نراها دائما بخطوط حقلنا الكهرومغناطيسي. سرعات الرياح الشمسية متدنية ولا تتجاوز حتى 600 كيلومتر ثانية. إن هذه السرعات لا تحقق ما نراه في حقولنا الكهرومغناطيسية، فهي لا تستطيع بهذه السرعات أن تبعثر خطوط الحقل الأرضي. إذن هنالك قوة أخرى هي التي تشتت هذه الخطوط وتبعثرها وتكون بها دوامات في خطوط حقلنا الكهرومغناطيسي. إن الارتحال الكهرومغناطيسي لأقطاب الأرض هو الخطوة التي تسبق الارتحال الجغرافي لها، وهو المحدد في سنة الوصول حصرا. ما يحدث لحقولنا الكهرومغناطيسية دليل على اقتراب الزائر من مدار المشتري، لكن إلى حد الآن لم يتجاوزه بعد. ويعمل هذا الإطباق الشديد على تباطؤ في عزم الحركة أو حركة محور العطالة الأرضية، يترجم عبر زلازل قوية نشاهدها الآن في عدة مناطق، لكن لا تصل إلى حجم الاختزان الذي تشهده الأرض ل 24 ساعة على 24 ساعة. وكذلك الزلازل القوية التي تحدث بين الحين والآخر في دوائر القطب الأرضي. فالأرض تعيش الآن حالة من الاختزان الشديد. كما قلت يقابلها تفريغ بسيط ينتج عنه تصارع متزايد للوصول إلى حد الإشباع. فما دام التفريغ بسيطا فنحن ننتظر أن نصل لحد الإشباع. فإذا وصلت الأرض لهذا الحد من الإشباع أو تجاوزته فعندها ستكون الأرض مهيئة لحدوث زلازل الميغا ريختر المرتقبة. لذلك أدعو كلتا الحالتين الاختزان والتفريغ بالشرطين المتلازمين. فالأول يحتاج لانهيار حقلي، أي الاختزان يحتاج لانهيارات حقلية، والثاني يحتاج لتجاوز حد الإشباع الطاقي لتتحول تلك الطاقة المختزنة من طاقة كامنة إلى طاقة جيوميكانيكية زلزالية.
ومن جهة أخرى حذر أحد المسؤولين الأمميين الرفيع المستوى على أن الأرض مقبلة على كارثة مناخية، وكذلك مقبلة على مجاعات، لكن وطبعا لم يعطي أي تفسير وأي معلومات عن هذه الكارثة المناخية. وكما نرى فالحرائق منتشرة في العديد من المناطق حول العالم. هذه الحرائق هي نتاج عن ما نعيشه من احترار مناخي سببه الأساسي التطرف الحقلي المتزايد، وكلما اقترب موعد الوصول. ما أقوله لكم ليس من باب التخويف والتهويل والفزع أبدا، بل هو محاكاة للواقع أمامنا وتبصيرا لكم لما يجري وما سيجري من حولنا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا ومولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. فوعد الله آت لا محالة، وهذا الزائر الثقيل سيعلن عن نفسه بنفسه ولن ينتظر أحدا للإعلان عنه. نحن نسير تباعا للمعطيات الملموسة التي نقرأها أمامنا، وأرجو أن تكون الصورة قد وضحت. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.